أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأكرمنا بالإيمان وفرض حج بيته الحرام وجعله قبلة ومهوى أفئدة الأنام، فأقبل المؤمنون عليه من كل فج وفي كل عام. نعوذ بالله من شرور أنفسنا